كيف سنسيطر على هذه الأماكن يا جو؟ يجب أن نسافر إليها ونعيش فيها حتى نفهم طبيعة أهلها ثم نستعمرها. ماذا تقول؟ وما الغريب؟ هذا يحتاج إلى وقت ومال كثيرين. لا تقلق يا صاحبي، خزينة الدولة ستدعمنا حقا؟ وسنعد جيوشا من الباحثين لإنجاز المهمة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كثيرا ما نسمع كلمة مستشرقين تتردد في الأفلام الوثائقية والمحاضرات التاريخية، لكننا نتساءل من هم المستشرقون وماذا نقصد بالاستشراق؟ إنه بكل بساطة توجه فكري واستعماري اهتم بدراسة الحضارة الشرقية الإسلامية بكافة علومها، ثم اتسع ليشمل البلاد التي وقعت تحت الاستعمار، ولم يقتصر على الشرق فقط، بل وصل لمختلف دول إفريقيا والصين والهند. لكن دعونا نتوقف قليلا، من هم المستشرقون يا ترى؟ غالب المستشرقين علماء أوروبيون من خلفية تبشيرية اختصوا بدراسة الإسلام واللغة العربية بشكل خاص، ولغات الشرق وأديانه وآدابه بشكل عام، وهم في رحلاتهم وتنقلاتهم في الشرق متفاوتون، فمنهم من جاء بلباس عسكري، وآخرون جاءوا بلباس مدني، سواء كان بصفة أطباء أو معلمين أو متعلمين مثل جولد تسيهر الذي درس في الأزهر الشريف، إلا أنهم بمعظمهم يشتركون في الخلفية التبشيرية والاستعمارية. مهلا تفضل. ألا ترى أن كثيرا من المستشرقين جاء بأفكار إصلاحية وعلمية ساعدت المسلمين على رؤية تطور الغرب والتفاوت بين المسلمين وبينهم؟ هذا الكلام يحتاج بعض التفصيل. انظروا معي إلى هذا الرجل صاحب الغليون، إنه المستشرق ماكسيم رودينسون، الذي يقول في إحدى أشهر عباراته: لم يرى المستشرقون في الشرق إلا ما كانوا يريدون رؤيته، فاهتموا كثيرا بالأشياء الصغيرة والغريبة، ولم يكونوا يريدون أن يتطور الشرق ليبلغ المرحلة التي بلغتها أوروبا. وانظروا معي إلى هذا الرجل الألماني، إنه شتيفان فيلد، أحد أبرز وجوه الاستشراق الألماني المعاصر، وقد كان أستاذ اللغات الشرقية والدراسات الإسلامية في جامعة بون الألمانية، حيث قال: توجد جماعة يسمون أنفسهم مستشرقين، سخروا معلوماتهم عن الإسلام وتاريخه في سبيل مكافحة الإسلام والمسلمين، وهذا واقع مؤلم لا بد أن يعترف به المستشرقون المخلصون لرسالتهم بكل صراحة. هذا الصنف الذي تحدث عنه هذان المستشرقان لم يكن إلا معاديا للإسلام وباحثا عن هدمه ونقده وتشويه صورته، أو خادما لسياسات دولته التي أرسلته ابتداء ومولت أبحاثه. لكن الإنصاف يدفعنا لأن نقول: هناك فريق آخر من المستشرقين نظروا بعين الاحترام للإسلام والمسلمين، وعملوا على إنصاف الحضارة الإسلامية ونشر تراثها والدفاع عنها، حيث دفعوا أعمارهم بشوق للتعرف على الشرق وعلومه، وتحملوا في سبيل ذلك كثيرا من الصعوبات، وأفادوا المشرق بالعلوم والمعارف المختلفة وتطوير مناهج التعليم والبحث. ومنهم من آمن واعتنق الإسلام، مثل المستشرق النمساوي ليوبولد فايس الذي صار اسمه لاحقا محمد أسد. انظروا مثلا إلى المفكر الإيرلندي إدموند بيرك الذي كان يرى أن القانون الإسلامي ضابط لجميع الناس، من الملك بداية وصولا إلى أصغر المواطنين ورعايا الدولة، وقد قال عن النظام الإسلامي: إنه منسوج بأحكم نظام حقوقي، وشريعة الإسلام هي أعظم تشريع عادل لم يسبق قط للعالم إيجاد نظام مثله، ولا يمكن إيجاد مثله فيما بعد. لكن يجب أن نسأل: متى نشأ الاستشراق وكيف؟ لا يمكن لنا تحديد تاريخ دقيق، لكننا نستطيع أن نضع خطوطا زمنية عامة لمراحل الاستشراق. تعالوا معي. أترون هذه البلاد؟ إنها الأندلس، في وقت قريب من انتهاء الحملات الصليبية. انظروا إلى هذا الكاهن الفرنسي الذي يتردد إلى مكتبات الأندلس وحلقات العلم فيها، إنه جيربرت دي أورلياك. لقد كانت له المحاولة الأولى لترجمة القرآن إلى اللاتينية، وقد اختير ليكون البابا عام 999 ميلادية، وتلقب بلقب البابا سلفستر الثاني. هل تعلم ما يعني هذا؟ إنها المرحلة الأولى بعد محاولة كسر العالم الإسلامي وتفتيته من خلال الحملات الصليبية. كانت أهم سمات هذه المرحلة هي توجه أعداد لا بأس بها من طالبي العلم الأوروبيين إلى مراكز العلم في بلاد المسلمين، وبالتالي ترجمة كثير من كتبها، وقد تصاعدت في مطلع القرن 13. المرحلة الثانية
كانت في الزمن الذي نظمت فيه بعثات الاستشراق، ونرى دخول هذه الكلمة إلى معاجم اللغة الإنجليزية عام 1779 ميلادية، ثم ظهرت في معاجم اللغة الفرنسية. وقد تحول كثير من المستشرقين إلى موظفين في وزارات الخارجية في بلدانهم والمؤسسات التبشيرية التي رافقت حملات الاستعمار في القرنين 17 و18. مرحلة ما بعد الاستعمار تبدأ بعد نهاية الحرب العالمية الثانية، حيث ظهرت حركة من المستشرقين تدعو إلى تحرير الاستشراق من الأغراض التبشيرية وانتهاج البحث العلمي. للأسف يا أصدقائي، فبالرغم من هذه الدعوات إلا أن السلطات والمؤسسات الحاكمة وجهت الاستشراق ومراكز الأبحاث والدراسات الشرقية لدعم أهدافهم الدينية والاستعمارية، كترسيخ وجود إسرائيل في فلسطين وإفساد صورة الإسلام وتحريفه ودفع تيارات فكرية جديدة للظهور بين المسلمين ونشر الشبهات حول القرآن والسنة وتشكيك عامة المسلمين في دينهم. معلومة على الهامش، لن أبالغ إن قلت لك إن أكثر من 90% من شبهات الملحدين الجدد ضد الإسلام مذكورة لدى آباء المستشرقين مثل نول ديكي وشاخت ومستر كانون وجولد تسيهر وهاملتون جيب وغيرهم، حيث اعتمدوا على الروايات الضعيفة والمنكرة والشاذة مقابل إنكار الروايات الصحيحة وتحريف معانيها. على أي حال، لم يتوقف الأمر عند تشويه الدين، بل كان للمستشرقين وما زال بصمة سيئة في تقسيم بلاد المسلمين وإحياء النعرات القبلية والعصبيات المذهبية والنزاعات الطائفية والعقائدية لتفريق وحدة المسلمين، ومحاولة تجاوز قواعد اللغة العربية كالدعوة للكتابة باللهجات العامية وإزاحة اللغة العربية الفصحى من أمامها، وذلك بهدف قطع الصلة بين المسلمين وماضيهم. بالمقابل، نجد تبجيلا عجيبا للشخصيات الغربية مثل نابليون وحملته على مصر، وذلك يصب كله في جهة إخضاع تفكير المجتمعات الإسلامية للسيطرة الغربية وتسهيل الانقياد لها. لحظة، لن نشكك يا أصدقائي لأهمية الدراسات والجهود التي قام بها المستشرقون المنصفون، لكننا في الوقت نفسه ينبغي ألا ننسى دورهم في استعمار البلدان الشرقية والدول الإفريقية ونهب خيراتها وثرواتها لصالح بناء حضارتهم على جماجم الشعوب المقهورة. لكن قد يطرح سؤال مهم: لماذا تطور الغرب وتأخرنا؟ هذا سؤال كبير ومحزن حقا، لا يمكن تفصيل الجواب عنه بدقائق، لكن يجب أن تتأكد من أن الأوروبيين لم يستيقظوا فجأة وقد تحولت بلدانهم إلى جنان من الفردوس وأبناؤهم يخترقون الفضاء. لا وألف لا، لقد احتاجوا وقتا طويلا من العمل والاستفادة من علوم الآخرين وربما سرقتها وسرقة ثروات بلادهم حتى وصلوا إلى ما هم عليه الآن. وكذلك فإن المسلمين لم يضعفوا في يوم وليلة، وقد احتاج الوصول لواقعنا المعاصر إلى مئات السنين من الضعف وترك العلم. ويجب أن نؤكد لأنفسنا أن طريق النهضة يبدأ بالإيمان بالله ودينه والتشبع بالعلم والعمل والأخلاق. والسلام ختام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.